عماد، شبيك؟ شنو تريد تخبلني؟ زين، وين تريد تروح؟ فهمني الصاير شكو؟ طول القعدة قالب وجهك، احكي وياك ما تجاوبني، السوق سريع، شكو الصاير؟ دا احكي وياك جاوبني. عوف التليفون وجاوبني، دا احكي وياك. الو الو. الو. يارا، شنو هذا الرقم الغريب؟ شكو، شبيك؟ صاير شي؟ لا، ما صاير شي، بعدين اخابرك. تمام. ارتاحيت هسه؟ شوف، ترى من البداية أنا ردت أقول لك، بس خفت عليك. عماد، باوع علي من نحكي وياك، باوع علي من نحكي وياك. أنا أدري تفكر أنت هسه تقول علي وحدة خاينة ووسخة وما أسوى، مو؟ بس لا، صوتك أنت اللي صعبتها علي. كل مرة أريد أجي أقول لك وأحط عيني بعينك، نظرات الحب اللي بعينك تسكتني. كل مرة أقول خلص هالمرة راح أروح أقول له، أجلك جايب لي هدية ولك تتغزل بي بطريقة تسكتني ما سمعتها قبل. أنت اللي صعبت علي مو أني. حبك واهتمامك الزايد بي هو اللي خلاني أسكت. لا تظل ساكت هيك قبالي، جاوبني عماد. عماد، عماد.